السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي بقناة سوق كروشيه سيناريو لتعليم فن الكروشيه. حبايب فضل وليس أمر ونشر قناة إلى أكبر عدد ليستفادوا من الورشات التعليمية. حبايبنا، وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك واللايك وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم فيديوهات جديدة بإذن الله، ونشر الفيديوهات إلى أكبر عدد ليستفادوا من الورشات التعليمية. حبايب، اليوم حبيت أشتغل معكم هذا الشكل، الشال النسائي كلش حلو وسهل بالشغل. استخدمت خيط لونسو 100 جرام و210 متر. سنارة رقم 5 يستخدم وياه. أنا استخدمت سنارة رقم 4.0 ملي. خيط كلش حلو وملمسه ناعم، خيط تركي أكريليك 100%. يعني صرف عندي 5 كلافات، أمامكم موضح الكلافة. الخيط اسمه كب كيك، 5 وحدات صرف عندي. وإذا حبايب تردون أكبر مثلا تكبرون من هذا الحجم، راح يصرف عندكم 6 كلافات. أنا هذا الطول مالته 70 سنتيمتر، حلو ومناسب طوله. بنبدي بسم الله ونشتغل عقدة البداية. اشتغل 19 غرزة. هذه 1 2 3 4 5 لحد 19 غرزة. اشتغل نفس هذا الزنجيل، اكملهم 19 غرزة. حبايب، اشتغلت 19 غرزة. هنا عندنا الغرزة الرقم 20. الغرزة الرقم 20 راح اخلي لها ماركت، اخلي لها الماركر. هذه الغرزة 20 خليت لها ماركر. هنا عندنا 19 غرزة، وهنا راح نشتغل 19 غرزة، وهذا الرقم 20 راح تصير عندنا بالنص. هسه راح احسب واشتغل 19 غرزة نفس هذا الشغل. نحسب 1 2 3 4 5 لحد 19 غرزة. حبايب، اشتغلت 19 غرزة. هنا عندي 19 غرزة، وهنا عندي 19 غرزة، وهنا عندي غرزة الرقم 20. هذا الشكل راح يصير عندنا. هنا راح اشتغل اصعد غرزتين، هذه 1 هاي 2. هنا بثالث غرزة راح اشتغل غرزة النصف عمود بهذا الشكل، غرزة النصف عمود بثالث غرزة. وبفوق كل غرزة راح نشتغل غرزة النصف عمود بهذا الشكل. كل غرزة نشتغل غرزة النصف عمود بهذا الشكل. حبايب، كل غرزة نشتغلها غرزة النصف عمود لحد أوصل للماركر. حبايب، اشتغلت غرزة النصف عمود فوق الغرز 19 غرزة. غرزة النصف عمود صاروا عندنا. ما نحسب هذين الصعود الثنين اللي صعدناه، نحسب من بعد الصعود يصير عندنا 19 غرزة. وصلنا مكان الماركر، نشتغل هنا غرزة النصف عمود 1. نشتغل غرزة النصف عمود 1 هنا نشتغل، والبقية هما تانية راح نشتغلهم غرزة النصف عمود بكل غرزة. أكملهم غرزة النصف عمود. حبايب، كملت الغرزة النصف عمود، اشتغلت بالغرز. أصعد 5 غرز، 1 2 3 4 5، وألفن الشغل بهذا الشكل، وأشتغل على أول
هنا غرزة المكان اللي صعود على أول غرزة النصف عمود أشتغل بها 7 أعمدة ويا الصعود أحسبه. أشتغل عمود ب3 لفات، نلف الخيط على السنارة، هذه 1 2 3، ونشتغل هنا بهذا المكان أول غرزة النصف عمود نشتغل بها العمود اللي لفينا على السنارة 3 لفات، عمود أبو 3 لفات، أي 1 2 3 4 بهذا الشكل حبايب. مرة الثانية هماتنية نلف على السنارة 3 لفات ونشتغل بنفس الغرزة، هاي 1 2 3 4 بهذا الشكل حبايب. بنفس الغرزة راح نشتغل 7 أعمدة، هذول 3 ويا الصعود وهذا الرابع، 1 2 3 4 أكملهم بنفس الغرزة 7 أعمدة، هذول 4 والبقية أكملهم حبايب. كملت ال7 أعمدة ونشتغل بالغرزة اللي بعدها، غرزة النصف عمود هنا، غرزة اللي بعدها بالثانية هماتنية. احنا كل هذا شغلنا راح نشتغله عمود ب3 لفات، كل هذا شغلنا نفس هذا الشغل راح نشتغل. هسه راح نشتغل بالغرزة الثانية، نلف على السنارة 3 لفات ونشتغل هنا على ثاني غرزة، هذه 1 2 3 4 إن شاء الله صار واضح. ونلف على السنارة هماتنية 3 لفات ونترك الغرزة اللي بعدها نشتغل هنا، نشتغل بالثانية، نترك الغرزة اللي بعد من العمود اللي اشتغلناه نشتغل بالثانية. بهذا الشكل نشتغل ردود اللف على السنارة 3 لفات، نترك العمود اللي بعده نشتغل هنا بالثاني، عمود ب3 بين عمود وعمود راح نشتغل، ونلف على السنارة 3 لفات، نترك الغرزة اللي بعدها نشتغل بالثاني، عمود ب3 لفات. بهذا الشكل حبايب نترك عمود نشتغل هنا بالثاني، عمود ب3 لفات نشتغل، نترك عمود نشتغل بالثاني. حبايب نشتغل 9 أعمدة، هنا صاروا عندنا من بعد ال7 أعمدة نحسب 1 2 3 4 5، هاي 6، وبعد السابع والثامن والتاسع بين عمود وعمود نترك عمود نشتغل بالثاني، نترك عمود نشتغل بالثاني، نترك عمود نشتغل هنا بالعمود الثاني. صاروا عندي 9 أعمدة من بعد ال7 أعمدة، هذا 1 2 3 4 5 6 7 8، هاي 9. نجي هنا نشتغل على
هذا العمود، ما راح نترك العمود رأسا، العمود اللي بعده راح نشتغل هنا بهذا العمود اللي بعده 5 أعمدة، عمود ب3 لفات. نشتغل 5 أعمدة هنا، عمود ب3 لفات، أكملهم 5 أعمدة بنفس الغرزة. هنا عندنا هذه الغرزة اللي بالنص راح تصير بالنص، راح نشتغل هنا عمود ب3 لفات. هنا نشتغل مباشرة من بعد الغرزة اللي 5 لفات اللي اشتغلنا بيها، من بعدها نشتغل عمود ب3 لفات، هذا 1، ونشتغل غرزتين، ونشتغل عمود ب3 لفات بنفس الغرزة، هذه الغرزة اللي بالنص اللي خالين عليها الماركر. والغرزة اللي بعدها راح نشتغل 5 أعمدة، نفس هذا الشغل اللي اشتغلناه. نشتغل 5 أعمدة، عمود ب3 لفات، نفس الغرزة. أكملهم 5 أعمدة ب3 لفات بنفس الغرزة. حبايب كملت ال5 أعمدة اشتغلتهم بنفس الغرزة. نجي نشتغل الغرزة اللي بعدها عمود بلفة، عمود ب3 لفات، نفس هذا الشغل. هنا مو 5 اشتغلنا، وهنا 9 أعمدة، وبعدين 7. هنا هماتين راح نشتغل 9 أعمدة. هنا مباشرة راح نشتغل عمود ب3 لفات، بعدين بين غرزة وغرزة نشتغل عمود ب3 لفات، 9 أعمدة، وبالغرزة العاشرة راح نشتغل 7 أعمدة، نفس هذا الشغل 7 أعمدة هنا، عمود ب3 لفات. نشتغل هنا بهذه الغرزة، مو مكان الصعود اللي 2 صعدناهن، لا هنا نشتغل. أكمل هذه الجهة نفس هذه الجهة اللي اشتغلناها. حبايب بهذا الشكل صار عندنا نفس هذا الشغل اللي اشتغلناه هنا، اشتغلنا بهذه الجهة. حبايب نصعد غرزتين وألف الشغل، وأشتغل هنا على أول غرزة 3 غرز، غرزة النصف عمود أشتغل، هذا 1، هاي 2، 3 غرزة النصف عمود. اشتغلت 3 غرز بنفس الغرزة، هذه مكان الصعود ما نحسبه، ونشتغل غرزة النصف عمود بكل الأعمدة. بريد الأمامي بهذا الشكل، غرزة النصف عمود البريد الأمامي نشتغلها بكل الغرز بكل الأعمدة، غرزة النصف عمود البريد الأمامي بكل عمود بريد أمامي، غرزة النصف عمود. إن شاء الله صار واضح. أكمله لحد آخر عمود. بقى عندي آخر عمود نشتغله البريد الأمامي، غرزة النصف عمود. هنا عندنا بهذا المكان الغرزتين نشتغل غرزتين، غرزة النصف عمود بهذا الشكل، غرزتين، غرزة النصف عمود نشتغل، وبعدين غرزتين نشتغل، ومرة الثانية هنا بنفس المكان نشتغل غرزة النصف عمود، هما تانيين نشتغل غرزتين، يعني يصيرون عندنا 4 غرزة النصف عمود هنا بهذا المكان، وبيناتهم غرزتين. ونشتغل فوق هذين الأعمدة غرزة نصف عمود البريد الأمامي، نشتغل فوق كل عمود بهذا الشكل، بريد الأمامي نشتغل
غرزة النصف عمود نفس هذا الشغل اللي اشتغلناه هنا هماتنية راح نشتغل. حبايب اشتغلت غرزة النصف عمود البريد الأمامي فوق كل عمود، وهنا عندنا مكان الصعود ب5 غرزة نشتغل غرزة النصف عمود 3 غرز بنفس الغرزة. هذا 1، هاي 2، هذه 3. غرزة النصف عمود. هذا الشكل راح يصير عندنا. شوفوا حبايب شلون هيك بارز يصير عندنا هذا الوجه مالته وهذا القفا. هذا الشكل راح يصير عندنا بارز. هو كلش حلو وسهل بالشغل، بس يراد له شوية حساب وتركيز. هنا أنا راح أصعد 5 غرز، 1 2 3 4 5، ونلف الشغل. حبايب نشتغل هنا على أول غرزة، هنا مكان اللي الصعود، هنا على أول غرزة نشتغل بالعمود 3 لفات بهذا الشكل. هنا على آخر على أول عمود يعني هنا يصير نشتغل عمود ب3 لفات، ويا الصعود نحسبه 2، وبعد 1 نشتغل يصير عندنا 3 ويا الصعود بهذا الشكل. احنا هذا السطر الرابع، هذا أول واحد وهذا الثاني وهذا الثالث وهذا السطر الرابع. نشتغل الغرزة اللي بعدها عمود ب3 لفات، والغرزة اللي بعدها هماتنية راح نشتغل عمود ب3 لفات. هاي 2، 1 بصف الثاني وهذا الثالث، 1 بصف الثاني يصيرون عمود ب3 لفات بهذا الشكل راح يصير. غرزة اللي بعدها راح نشتغل بنفس الغرزة 5 أعمدة عمود ب3 لفات. بنفس الغرزة هنا راح نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات. أكملهم 5 أعمدة عمود ب3 لفات هنا بهذه الغرزة، أكملهم. حبايب كملت 5 أعمدة عمود ب3 لفات بنفس الغرزة. نشتغل هنا الغرزة اللي بعدها عمود ب3 لفات. هذا أول عمود راح أحسبه من بعد 5 أعمدة. هنا بين غرزة وغرزة راح نشتغل عمود ب3 لفات 9 أعمدة. نترك هذه الغرزة نشتغل هنا بين غرزة وغرزة نشتغل 9 أعمدة. نترك هذه الغرزة نشتغل هنا نترك هذه الغرزة نشتغل هنا بين غرزة وغرزة نشتغل عمود ب3 لفات 9 أعمدة. هذول 4 والبقية أكملهم بين غرزة وغرزة. إن شاء الله واضح؟ شوفوا عيني، بين غرزة وغرزة نشتغل 9 أعمدة أكملهم. حبايب اشتغلت 9 أعمدة بين غرزة وغرزة من بعد ال5 الأعمدة. نحسب هذول 9 أعمدة بين غرزة وغرزة. نفس هذا الشغل هنا هماتنية راح نشتغل هنا. الغرزة اللي بعدها هنا راح نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات. أكملهم 5 أعمدة عمود ب3 لفات بنفس الغرزة هنا. هذول 2 وبعد البقية كملهم 5 أعمدة.
حبايب كملت ال5 أعمدة بنفس الغرزة، ونشتغل هنا 3 أعمدة، واحد بصف الثاني، عمود ب3 لفات، واحد بصف الثاني، عمود ب3 لفات، بهذا الشكل حبايب. شوفوا عيني، واحد بصف الثاني. وهنا عندنا هذا المكان السلسلة، نشتغل عمود ب3 لفات، 2، نشتغل 2 أعمدة، عمود ب3 لفات، هذا واحد وهذا الثاني، وبيناتهم غرزتين، يعني راح يصيرون عندنا هنا 4 أعمدة، عمود ب3 لفات، وبيناتهم غرزتين، يصير بهذا الشكل حبايب. هنا بهذه السلسلة بهذا الشكل صار عندنا، إن شاء الله واضح. نفس هذا الشغل اللي اشتغلناه لهذه الجهة راح نشتغل هنا 3 أعمدة، واحد بصف الثاني، والغرزة اللي بعدها نشتغل 5 أعمدة بنفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها نشتغل 9 أعمدة، بين غرزة وغرزة 9 أعمدة نشتغل، وبعدين الغرزة التاسعة اللي بعدها تصير 10 نشتغل هنا هماتنية 5 أعمدة، وبعدين راح نشتغل 3 أعمدة، وبآخر غرزة هنا مو مكان الغرزتين نشتغل هنا بهذه الغرزة نشتغل 3 أعمدة، عمود ب3 لفات. نفس هذا الشغل اشتغلنا هاي الجهة نشتغلها، إن شاء الله واضح. أكمله حبايب بهذا الشكل. كملت السطر الرابع، نفس هذه الجهة اللي اشتغلتها هنا راح اشتغلنا، راح تبين عندنا هذا الشكل الطرقات. هنا عندنا السطر الخامس، السطر الخامس راح نشتغل غرزتين ونلف الشغل. على أول غرزة هنا راح نشتغل 3 غرزة النصف عمود. الصعود ما راح نحس بالغرزتين، هذه أول وحدة، وهاي 2 وهاي 3 غرزة النصف عمود، ونشتغل فوق الأعمدة هذني غرزة النصف عمود البريد الأمامي بهذا الشكل. نفس هذا الشغل اللي اشتغلناه، هذا الشغل حبايب اشتغلناه هنا هماتنية. راح نشتغل غرزة النصف عمود البريد الأمامي، نشتغل بكل عمود غرزة النصف عمود البريد الأمامي، غرزة النصف عمود البريد الأمامي، بريد الأمامي نشتغلهم فوق الأعمدة. أكمل البريد الأمامي غرزة النصف عمود، نفس هذا الشغل ونفس هذا الشغل اللي اشتغلناه هنا. أكمله حبايب. كملت هذه الجهة غرزة النصف عمود البريد الأمامي اشتغلته. هنا عندنا بهذا مكان السلسلة اشتغلنا غرزة النصف عمود 2 وغرزتين، ونشتغل هنا بنفس الغرزة السلسلة غرزة النصف عمود 2 بهذا الشكل حبايب، والبقية راح نشتغلهم غرزة النصف عمود البريد الأمامي بهذا الشكل حبايب. نفس هذه الجهة اللي اشتغلناها، هذه الجهة ما تانية راح نشتغلها حبايب. كملت السطر الخامس الغرزة النصف عمود بهذا الشكل،
هنا صعدت 5 غرز وألفن الشغل، وعلى أول غرزة هذه هنا مكان اللي صعدنا أول غرزة نشتغل عمود ب3 لفات، نشتغل ويا الصعود نحسبه هاي 2، نشتغل عمود ثالث ويا الصعود يصيرون عندنا 3 أعمدة، عمود ب3 لفات يصير عندنا 3 أعمدة، ونشتغل هنا فوق كل عمود عمود ب3 لفات، نشتغل هذا 1 من بعد 3 أعمدة نحسب، وهاي 2 1 بصف الثاني، فوق كل غرزة نشتغل عمود ب3 لفات، نشتغل أعمدة 1 بصف الثاني 7 أعمدة بهذا الشكل حبايبي. من بعد 3 أعمدة نحسب هذول 2، وبعد البقية نشتغل 7 أعمدة، 1 بصف الثاني نشتغل فوق كل غرزة نشتغل عمود ب3 لفات، 7 أعمدة أشتغلهم أكملهم حبايب. اشتغلت 7 أعمدة وهذا هو السطر السادس. غرزة اللي بعدها هنا راح نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات، 5 أعمدة يصيرون عندنا. شوفوا حبايب مقابل يصير هذا العمود اللي أول عمود اللي 5 أعمدة اللي اشتغلناهم، راح يصير مقابله هنا 5 أعمدة عمود ب3 لفات بنفس الغرزة، راح نشتغل أعمدة عمود ب3 لفات بنفس الغرزة حبايب. كملت ال5 أعمدة، والغرزة اللي بعدها راح نشتغل عمود ب3 لفات، هذا 1 نحسب 9 أعمدة بين عمود وعمود نشتغل، نترك هذا الغرزة نشتغل هنا هذا الغرزة عمود ب3 لفات، نترك هذه الغرزة نشتغل هنا، أكملهم 9 أعمدة عمود ب3 لفات بين غرزة وغرزة، أكملهم 9 أعمدة. نجي نوصل هنا مكان هذه ال5 أعمدة، هنا نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات. هل أكمل 9 أعمدة ونوصل لهنا حبايب. كملت 9 أعمدة بين غرزة وغرزة اشتغلت. هنا عندنا بعد 9 أعمدة هنا بهذا العمود نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات، نشتغل بنفس الغرزة عمود ب3 لفات، أكملهم 5 أعمدة بنفس الغرزة حبايب. كملت ال5 أعمدة وراح نشتغل هنا فوق كل غرزة 7 أعمدة، نفس هذا الشغل هنا اشتغلنا 7 أعمدة نشتغل هنا فوق كل غرزة نشتغل 7 أعمدة عمود ب3 لفات. شوفوا عيني إن شاء الله واضح. 7 أعمدة نشتغل فوق هذين الغرز عمود ب3 لفات، أكمل 7 أعمدة حبايب. كملت 7 أعمدة ونشتغل هنا مكان هذه السلاسل عمودين نشتغل بنفس الغرزة هنا بهذا المكان السلاسل، نشتغل 2 أعمدة عمود ب3 لفات بهذا الشكل حبايب، وغرزتين، ونشتغل بعد 2 أعمدة نفس السلاسل هنا، يصير يعني عندنا 4 أعمدة عمود ب3 لفات وبيناتهم غرزتين.
بهذا الشكل صار عندنا. كملت هذه الجهة، وهذه الجهة راح نشتغلها نفس هذا الشغل. هنا نشتغل 7 أعمدة، واحد بصف الثاني، والغرزة اللي بعدها نشتغل 5 أعمدة، والغرزة اللي بعدها بين غرزة وغرزة نشتغل 9 أعمدة، والغرزة اللي بعدها نشتغل 5 أعمدة، والغرزة اللي بعدها نشتغل 7 أعمدة، وآخر غرزة هنا مو مكان الصعود، هنا نشتغل 3 أعمدة، عمود بعمود ب3 لفات نشتغل آخر شي. هذا السطر السادس. السطر السابع راح نشتغل غرزة النصف عمود. بكل غرزة النصف عمود نشتغل. السطر السابع غرزة النصف عمود، نفس هذا الشغل نشتغل غرزة النصف عمود، نصعد غرزتين ونشتغل غرزة النصف عمود، نفس هذا الشغل هنا اللي اشتغلناه، ونفس هذا الشغل ان شاء الله واضح. وهنا هما تانية راح نشتغل نفس هذا الشغل، هذه الغرزة النصف عمود. السطر السابع أكملهم حبايب. كملت السطر السابع الغرزة النصف عمود داير مداير. هنا راح نشتغل السطر الثامن. أصعدنا 5 غرز. هنا بهذه الغرزة، هنا على أول غرزة نشتغل عمود ب3 لفات، 2 بنفس الغرزة نشتغل ويا الصعود يصيرون 3. هذا 1، هاي 2، وبعد الثالث أكمله حبايب. كملت غرز العمود ب3 لفات بنفس الغرزة. هنا عندنا الغرزة اللي بعدها نشتغل عمود ب3 لفات، والغرزة اللي بعدها هم نشتغل عمود ب3 لفات. عندنا هنا الغرزة اللي بعدها ما راح نشتغلها، نشتغل بالغرزة الثانية. نشتغل هنا بالغرزة الثانية عمود ب3 لفات، وبالغرزة هنا اللي بعدها ما راح نشتغلها، نشتغل بالثانية عمود ب3 لفات. يعني نشتغل هنا 4 أعمدة بين غرزة وغرزة. أكملهم 4 أعمدة بين غرزة وغرزة، هذول 2 وبعد 2 نترك هذه الغرزة نشتغل هنا، نترك هذه الغرزة نشتغل هنا، يصيرون عندنا 4 أعمدة ب3 لفات. أكملهم حبايب. كملت الأعمدة عمود ب3 لفات بين غرزة وغرزة. هنا الغرزة اللي بعدها راح نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات. يعني هذه الغرزة نشتغل بها 5 أعمدة عمود ب3 لفات، والغرزة اللي بعدها نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات. أكمل هنا 5 أعمدة عمود ب3 لفات، وهنا هما تانية 5 أعمدة عمود ب3 لفات. أكملهم حبايب. كملت 5 أعمدة ب3 لفات بنفس الغرزة. هذه هنا الغرزة اشتغلنا، وهذه الغرزة هما تانية اشتغلنا 5 أعمدة عمود ب3 لفات بنفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها اشتغلت عمود ب3 لفات 1، والغرزة اللي بعدها نتركها ونشتغل بالثانية عمود ب3 لفات. هنا أنا راح أشتغل 9 أعمدة بين غرزة وغرزة. هذا أول عمود وهذا الثاني، بين غرزة وغرزة نشتغل 9 أعمدة، نفس هذا الشغل عمود ب3 لفات بين غرزة وغرزة 9 أعمدة. أكملهم حبايب. كملت 9 أعمدة بين غرزة وغرزة اشتغلنا عمود ب3 لفات. هنا الغرزة اللي بعدها نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات،
والغرزة اللي بعدها نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات. نفس هذا الشغل اللي هنا اشتغلنا، هنا راح نشتغل بهذين الغرزتين، 5 أعمدة بهذه الغرزة و5 أعمدة بهذه الغرزة، عمود ب3 لفات. كل شغلنا بهذا الشكل، عمود ب3 لفات. أكملهم 5 أعمدة بالغرزتين، هنا بهذه الغرزة وبهذه الغرزة. حبايب كملت بهذا الشكل 5 أعمدة نفس الغرزة ب3 لفات. الغرزة اللي بعدها نشتغل عمود ب3 لفات. أول غرزة، هذا أول عمود. نشتغل بين عمود وعمود 4 أعمدة. هذا أول واحد، نترك غرزة نشتغل بالثاني عمود، نترك غرزة نشتغل بالثاني عمود، نترك غرزة نشتغل بالثاني عمود، لما يصير عندنا 4 أعمدة عمود ب3 لفات. أكملهم نفس هذا الشغل. هنا البداية اشتغلنا 4 أعمدة. حبايب اشتغلت 4 أعمدة بين غرزة وغرزة. هنا عندنا الغرزة اللي بعدها نتركها نشتغل هنا بالثانية، عمود ب3 لفات، والغرزة اللي بعدها نشتغل عمود ب3 لفات. هنا عندنا هذا المكان نشتغل 4 أعمدة عمود ب3 لفات وبيناتهم غرزتين. هذا واحد، هذا الثاني، ونشتغل غرزتين. ونشتغل بعد 2 عمود ب3 لفات. بهذا الشكل حبايب اشتغلنا 4 أعمدة ب3 لفات بنفس هنا بهذا المكان الغرزة الركنية تصير. حبايب نكمل هذه الجهة نفس هذا الشغل اللي اشتغلناه، نكمل هذه الجهة أكمله. حبايب كملت السطر الثامن نفس هذا الشغل اللي اشتغلناه. اشتغلت هنا صعدت غرزتين وألفن الشغل واشتغل هنا على أول غرزة النصف عمود 3 غرز. هذا الشكل حبايب، غرزة النصف عمود 3 غرز، الصعود ما حسبه. هاي 3 غرز، غرزة النصف عمود. هنا راح اشتغل غرزة النصف عمود البريد هذا الأمامي. هذا الشكل حبايب نشتغل غرزة النصف عمود البريد الأمامي، غرزة النصف عمود البريد الأمامي، غرزة النصف عمود البريد الأمامي. هذا السطر التاسع، غرزة النصف عمود البريد الأمامي. نشتغل هذا داير مداير، أوصل هنا مكان النص أشتغل نفس هذا الشغل 4 غرزة النصف عمود وبيناتهم غرزتين أشتغل، وأكمل غرزة النصف عمود البريد الأمامي نفس هذا الشغل حبايب. يصير عندنا هذا الشكل مثل الطرقات، يصير عندنا هذا الشكل بارز. أكمله حبايب السطر التاسع. حبايب كملت السطر التاسع. هذا خلف الشغل غرزة النصف عمود اشتغلنا بكل الغرز. هنا عندنا آخر غرزة نشتغل بيها بداخلها 3 غرز، غرزة النصف عمود اشتغلنا كل نهاية السطر بهذا الشكل نشتغل بداية سطر. هنا عندنا اشتغلت ارتفعت 5 غرز ولفيت الشغل
واشتغلت 2 أعمدة عمود ب3 لفات بنفس الغرزة، ويا الصعود يصيرون عندنا 3 أعمدة عمود ب3 لفات. هنا عندنا راح نشتغل بهذني الغرز 6 أعمدة عمود ب3 لفات، واحد بصف الثاني نشتغل، هذا واحد، هذا أول عمود، ونشتغل هنا عمود الثاني وعمود الثالث والرابع والخامس والسادس، 6 أعمدة عمود ب3 لفات، نكملهم 6 أعمدة. حبايب اشتغلت 6 أعمدة عمود ب3 لفات. هسا راح اشتغل 4 أعمدة عمود ب3 لفات بين غرزة وغرزة، يعني اترك هذه الغرزة اشتغل هنا عمود ب3 لفات، 4 أعمدة بين غرزة وغرزة، اترك هذه الغرزة اشتغل هنا، اترك هذه الغرزة اشتغل هنا، 4 أعمدة ب3 لفات اكملهم بين غرزة وغرزة. حبايب اشتغلت 4 أعمدة بين غرزة وغرزة عمود ب3 لفات. هنا عندنا راح نشتغل بهذه الغرزة وهذه الغرزة، هنا نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات، عمود ب3 لفات نشتغل 5 أعمدة بنفس الغرزة هنا، والغرزة اللي بعدها نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات، أكملهم هنا 5 أعمدة وهنا 5 أعمدة أكملهم. حبايب كملت ال5 أعمدة بهذه الغرزة وهذه الغرزة، هذا الشكل صار عندنا. هنا الغرزة اللي بعدها راح نشتغل عمود ب3 لفات 9 أعمدة، يعني هذا أول عمود، ونشتغل بين غرزة وغرزة عمود ب3 لفات 9 أعمدة، يعني نترك هذه الغرزة نشتغل هنا بهذه الغرزة، نترك هذه الغرزة نشتغل بهذه الغرزة، 9 أعمدة عمود ب3 لفات اشتغل هنا بين غرزة وغرزة أكملهم. حبايب كملت 9 أعمدة عمود ب3 لفات بين غرزة وغرزة. هنا عندنا الغرزتين، على أول غرزة نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات، والغرزة هنا الثانية نشتغل 5 أعمدة عمود ب3 لفات، نفس هذا الشغل نشتغل حبايب هنا بهذني الغرزتين، هنا 5 أعمدة وهنا 5 أعمدة أكملهم. حبايب كملت ال5 أعمدة عمود ب3 لفات. هنا عندنا نشتغل غرزة اللي بعدها نشتغل عمود ب3 لفات، ونشتغل بين غرزة وغرزة 4 أعمدة، هذا أول عمود، نترك هذه الغرزة نشتغل بهذه الغرزة، نترك بهذه الغرزة نشتغل بهذه الغرزة، نشتغل 4 أعمدة بين غرزة وغرزة عمود ب3 لفات أكملهم. حبايب اشتغلت 4 أعمدة عمود ب3 لفات بين غرزة وغرزة. هسا راح نشتغل نترك هذه الغرزة نشتغل بالثانية، هذه أول عمود ب3 لفات، نشتغل 6 أعمدة عمود ب3 لفات، واحد بصف الثاني، يعني هنا عمود بلفة، هنا عمود بلفة، هنا عمود بلفة، هنا عمود بلفة، نشتغل عمود ب3 لفات 6 أعمدة، واحد بصف الثاني أكملهم. حبايب اشتغلت هنا 6 أعمدة عمود ب3 لفات. هنا يجي عندنا هذا المكان، هنا نشتغل 4 أعمدة عمود ب3 لفات وبيناتهم غرزتين، يعني بكل هنا نهاية السطر نشتغل هنا بهذا المكان 4 أعمدة بيناتهم غرزتين عمود ب3 لفات. حبايب نفس هذا الشغل اللي اشتغلنا السطر العاشر
نكمله نفس هذا الشغل هنا، نشتغل نفس الأعداد اشتغلنا هذني هنا راح نشتغل كمله ونشتغل السطر 11 غرزة النصف عمود نفس هذا الشغل حبايب. نصعد غرزتين وبنفس الغرزة نشتغل 3 أعمدة عمود غرزة النصف عمود، ونكمل البقية غرزة النصف عمود البريد الأمامي. شلون اللي اشتغلنا هذا السطر حبايب؟ نشتغل السطر 11 غرزة النصف عمود البريد الأمامي، أكمل هذا السطر 10 وأكمل السطر 11 حبايب. بعد إن شاء الله هو صار واضح أكمله.